تشليها تشليها، تتاكلوا لينا الزرع، الله ينعل والديك يا ربي السلامه. الله. الحبيب الحبيب كي جديد يا ربي السلامه. العداوة عباد الله، ياك ما تابعينك الجدرميه؟ واش داير شي مصيبة كحلة؟ يا لطيف، ياك ما البغلة ولدات البقرة؟ ولا واش كاين؟ الماء. هاك اخويا الماء، يا باين زبلتي يا الصقع. لا. واش كاين؟ قول قول. الله يفكرنا في شهادة. واش تقول؟ ايه، رمضان مبارك سعيد، يدخل لك بالصحة والسلامة. ويلي واش اصاحبي جيت تجري ومهججني هنا وكنتي تعيط لي في التليفون اصاحبي؟ لا، بغيت نقولها لك bouche à bouche. نعم. زعما بفمي، قال لك فيها لاجر. ويلي فيها لاجر، ايوا اللي ما فراسكش السي الفهيم، رمضان هذا العام محال واش نصوموه. oui. وقال لك غيديروا لي بحال شغل العيد الكبير. oui. ونقول لك هو العيد الكبير حيدوه حيتاش الكسيبه ما كايناش، رمضان لاش؟ الصفوف ما كاينش. ناري. السلو ما كاينش هذا العام. قال لك القدرة الشرائية ديال المواطن صحيبي ما قادش يصايب الصفوف. اللوز داير 2600، القرقاع 4700، الزنجلان 3600. فين غادي ينبت؟ وين راه ما تناكلش السفوف. اذا غتصوموا بوحدك اصاحبي. oui. نقول لك، وقال لك اصاحبي اللي لقاو مصايب السفوف هذا العام غيشدوه غيضربوه 6 شهور ديال الحبس وغرامه ماليه. ناري. اما لا لقاوكم خلطوا بالعسل الحر وزيت العود وداير فيه ايلان والكوزه، ومشيتي واحد 3 سنين ومليون ونص غرامة ماليه. يا لطيف. الطبيب. واذا الوالدة مشات فيها. ويلي ياك ما صايباتو. وراه خليتها كتنقي في حبه حلاوة. والتسير قول لها طبخها ولا دق عليها المقدم، قول لي هذيك باغا نشربو ونشقق بها راسي. ويلي حبه حلاوة واش كدير راس؟ وكدير الحبس اصاحبي. اجري عندي. ويلي. اجري الله يعطيك القضاء.